عرض العيد. عندك 4 ايام اعياد من بعدهم ما خصنا. عرض العيد صبيحة للي عنده صباح، مساءه للي عنده مساء، وتصبح على خير للنايمين. ما تسمع مميزاته لان يمكن بتعرفه، اسمع اللي بعد مميزاته لتعرف قد ايه سعره، رح تتفاجئ. اليوم عندنا Hot 40 i. ال Hot 40 i في منه كذا موديل، بس هيدا الموديل بيجي 8 زائد 8، 16 جيجا RAM، 128 جيجا، green، black، blue، gold، اربع الوان، بس تشوفهم بتقول ذهب وهو الماظ. هذا التليفون بيجي 6.56، Android 13، XOS 13، 16 جيجا RAM، 128، 50 ب 32، fingerprint هون، 5000 بطاريته، 18 واط charge ه. بيجي بقلب العلبة ال charge وال cable وال cover كمان بقلبه والسماعه. هيدا التليفون شو ما نحكي عنه، 90 هرتز NFC قليل لانه كبير وسعره كتير حلو. وشوف شو معه، speaker مع هيدا، و cap مع هيدا، والسماعه مع هيدا، وال ring light مع هيدا، والساعة ال itel مع هيدا، وحقه كله مع هيدا. عرض العيد، اسمع لي اياها منيحه، 125 دولار. تنعاد على الجميع بايام احلى من هيدي الايام، ويلا.